عسلامة، مرحبا بكم في فيديو جديد ونهار جديد. ان شاء الله تكونوا الناس الكل بخير. توحشتكم برشا ومحليكم ومحلى les commentaires نتاعكم. وحاسيلو نبداو بنهار جديد، قهوة عربي هذيا الصباح في البيرو. حاسيلو روتين بين الخدمة وبين الدار. لهني في البيرو عملت قهوة عربي، حاسيلو وصلت بكري على الاخر. وكما تعرفوا الطقس تقلب فرد قلبه ولا محل، الحمد لله خير، تعبيو السدود وكل. Mais bon الحمد لله وكهو، ما هم صغيراتنا مرضوا وكل. المهم مادام فما مصلحة معناها فيها الحكاية على الشتاء، الحمد لله. donc لهنا كما قلت لكم عملت قهيوتي ومشيت قعدت بحذا الشباك. حاسيلو منظر يهبل، déjà تشوفوه معايا، ديما نصور لكم فيه انا. منظر محليه هكايا، كيفاش الطقس هكا مصحب وشتي هكا تنكدو بالليش، عرفتوا هي كانت تجبد ومن بعد قصت وجيت الشميسة شوية ومن بعد عاود سحب كها. ومن بعد حسيلو ما كملت خدمتي وكل، روحت للدار. حبيت نعمل حاجة صحية انا بناتي، خاطر ما ياكلوليش القرع الاخضر، ما ياكلوليش الباذنجان. donc قلت لازم يا خاطر بالحق معناها توا وقتهم واسوامهم معقولة على الاخر. قلت خليني نعمل لهم كالمسقعة، عرفتوها السورية. بعد قلت لي خليني نعملو، حسيلو كل مرة نقول حاجة شنو نعمل، نقول نعمل جراتان. بعد حسيلو والله من راسي اخترعت هالفكرة. قصيت قرع اخضر، قصيت باذنجان كعبتين كعبتين. من بعد عملت لهم، غسلتهم مليح بالطبيعة، من بعد فوحتهم، حطيت شوية كليل وزعتر، حطيت تابل، فلفل اكحل، فلفل زينة، اللي تحبوا انتم باش تحبوا تفوحوا على رواحكم. انا ما حطيتش ملح، وحطيت شوية هريسه عربي. ومن بعد البنات حطيت بما يقارب مغرفه زيت، تحبوا زيت نباتي والا زيت زيتونه، انتم شنو متوفر عندكم في الدار. ومن بعديك خلطهم بالقدي هكايا بالمغرفه بالقدي كيما تشوفوا فيا كيفاش قاعدة نعمل. ومن بعد حطيتهم الباذنجان والقرع الاخضر، حطيتهم في وسطهم وغرقتهم على الاخر بيه، عرفتوا دخلتهم بالقدي بالقدي في بعضهم. بعد دخلتهم حطيتهم اكيد تشوفوهم déjà في ال papier cuisson كيف هكايا، وفرقتهم على بعضهم وحطيتهم في ال four. donc دوب ما بداو يطيبوا هكايا شوية، قلت باش يطيبوا ماني خاطر انا من بعد الدجاج وكل باش يبدا طيب. خرجتهم، جيت لهنا باش نعملوا sauce tomate. خديت طماطم، قلت خلينا نعمل حاجة هيك منها صحية ومنها بنينه ومنها معناها ياكلوا منها صغار وكبار، وبالحق معناها surtout اللي عاملين ريجيم ينجموا ياكلوها. هذه سهلة وبنينه ومتكونه من كل شيء، اللي هي الخضرة، اللي هو البروتين، متكونه من كل شيء. به لهنا الطماطم حاسيلو ريحتها بك البرا هذيك، كان ما عندكمش برا تنجموا تقصوها مكعبات صغار، راهو عادي جدا، وطيبوها بالقدي بالقدي. من بعد تهبر هي طماطم déjà توا تمشي ماء الطماطم، فهمتوا؟ bon من بعد قليت لهني البصل والثوم وحطيت معاهم يا لحم مفروم يا سكالوب. انا عندي سكالوب افرمته وحدي في الدار، رحيته وحدي déjà. تو ترجعوا تشوفوا فيديوهاتي الاخرين، ديما نعمل معاكم مكعب السكالوب، ديما نرحي سكالوب وحدي. هما يبيعوا فيه راهو، اما الحق ما نشريش، نحب نرحيه وحدي. donc بعد ما تقليو بالقدي حطيت عليهم الصوص وخليتهم يطيبوا على نار هادية، و bien sûr فوحتها راهو الطنجره. حطيت زيت هريسه عربي، حطيت تابل، فلفل اكحل، اللي تحبوا نتوما باش مسنسين تفوحوا طنجرتكم تفوحوا. حطيت راني ما يقارب زاده مغرفه زيت زيتونه، طيبت بزيت زيتونه. لهنا شفتوها كيفاه جات عاقده، تحسوها كانها sauce tomate، صوص متاع سامحوني صوص متاع مقرونة. خليتها عاقده ما حبيتهاش جارية. كهو شديت الطبق نتاعي، حطيت ال louche، فرشتها على كبر الطبق، عرفتوا. من بعديك حطيت فرشة القرع، في بالي باش نعمل طبقة بطبقة، من بعد قلت لي نحطها الفرشة كاملة هكيكا خير. حطيت فرشة القرع هذيك والباذنجان وكل، ومن بعديك حطيت فوقها الجبن، ومن بعديك زدت حطيت صوص وحطيت فوقها جبن وحطيتها في ال four. صدقوني جيت بنينة بنينة والله بالحق، معناها جربوها، حاجة صحية وبنينة على الاخر وما تتكلفش برشا الحق، معناها متاع ربي في مقدور الناس الكل، وحاجة صحية وبنينة. وهذه هو كان عشينا، وهذه هو كان الفيديو متاع اليوم، خفيف نظيف، juste ما حبيتش نغيب عليكم، حبيت نهبط فيديو كيف هكايا ما في حتى شيء باش ما نغيبش عليكم. نحبكم برشا وان شاء الله تجربوا. وجربوها ال recette هذيا، راهي بالحق صدقوني بنينه بنينه على الاخر. نهاركم زين و bye bye.